واش حمزة mon bébé عندك ما يدار؟ تبقى تابعني انايا ولا تابع خوله؟ حشومه صاحبي، وراعي لا صاحبي، وحشومه. شوف، نشط مع راسك، دير، والله ما كاينش المشكله، ولكن بلاش هادشي هذا. راعي شي شويه، راعي يا حمزة mon bébé. حمزة mon bébé راه مشاو شحال من واحد مسكين دخل الحباسات على ود هاد ال compte هذا. وحشومه صاحبي، وحشومه، والله تحشوم، والله تحشوم وعيب. عرفت حاضينا غادي لدبي، غادي لقندار، غادي للقرين، تضربني ان شاء الله. هذا عاد مني يا خويا انايا، واش تبقى حاضيني تابعني؟ علاش دابا هكا؟ انا بغيت نعرفك شنو كتستافد. ياك انت يا بخير عليك، واعر، classe، عندك الفلوس، ما محتاج حتى شي حاجه، مغبر كملتك من المغرب، صافي يا صاحبي. او تبقى تابعني انايا؟ وحشومه عليك يا صاحبي، قريب عليا، الله يرحم لك الوالدين. والله صاحبي ما كتستافد شي حاجه، كتاخذ ذنوبنا، قسما بالله انت كتدي الذنوب ولا كدي الذنوب. انت يا تكوني بنت يا تكون دري، حنا ما عارفينكش وحتى شي واحد ما عارفك. شوف، الانسان ملي كيكون مخفي من مور الشاشة يقدر يدير اي حاجه، بحال les commentaires اللي كيكونوا خايبين، الناس كيكونوا مخفيين، يعني كاع الناس اللي زوينين ما كتلقاهمش كيكتبوا commentaire خايب، غير الناس اللي كتلقاهم مساكن مرادين. mais انت ولا انت زعما راه باين، ما نقولش باين معاك، كنعرفك صراحه، mais صافي كذب علينا، خلينا نعيشوا حياتنا. واش حاضينا صاحبي؟ واش مابقيش نلقاو؟ بغيتي نبقاوش خرجوا الزنقة او الناس بزاف صاحبي، حشومه، والله تحشومه عليك. صافي راعي لينا وقلب علينا وسير وعيش حياتك نتايا. عطا الله les influenceurs، باش حنا نبقاو حنايا دابا. شنو بغيتي مثلا دابا؟ انا قول لي، انا دابا انا عطيتك هنايا وانت جاوبني في ال compte ديالك، واخا انايا صراحة ما كنشوف حتى شي حاجة في داكشي، غير كيصيفطوا لي. شوف، انت قول لي شنو بغيتي، شنو بغيتي دابا؟ واش بغيتي تقتلنا؟ بغيتي تدمرنا؟ بغيتي تخرج علينا؟ ولا بغيتي تشد فينا؟ ولكن الاختيار، شنو بغيتي دير؟ تشد فينا؟ شنو انت؟ قول لي، انت صيفط لنا دابا compte، قول لنا في هذاك ال compte، كتب لنا شي حاجه، قول لنا انا بغيتكم تختفيو، انا بغيتكم تموتوا، انا بغيتكم تلاحوا، انا بغيتكم اي حاجة بغيتها نديروها لك. صافي، مزيان، تبقى على خاطرك. مشكل والله ما كنت نتعرف عليك، كنت تعرفتي عليا انا بعدا face à face، ما ديرش هادشي هذا. واصلا حشومه وعيب وعار انك دير بحال هكا، حيت انا jamais نقدر نوسخ صورة الناس ولا ندير شي حاجة بحال هكا، لان ربي كاين. حشومه، حشومه وعيب وعار. كاين الله. شوف، راه ما خرجتش فيك دابا، تخرج فيك من بعد، واش فهمتي؟ ماشي لك دابا، en général في اي واحد كيدير شي حاجة خايبه. انت ما كديرش شي حاجة زوينه، ما كتنفعش البلاد بشي حاجة زوينه، كتنفعها بالخايب. هذا فلان فلان، اقسم بالله داكشي كامل اللي كتقول ما منه حتى شي حاجه. حشومه وعيب وعار. واش الانسان غادي يدير داكشي ب 3000 درهم؟ ما قلتي 100 مليون، ما قلتي 200 مليون، ما قلتي 300 مليون، او صاحبي 3000 درهم. واش حنايا شطابه شرينا؟ ما قلتي 200 مليون، ما قلتي 300 مليون، او صاحبي 3000 درهم. واش حنايا شطابه شرينا ب 3000 درهم؟